وتزيده إن حدثت عيناه. أنا إن أذنت مواطن في دولة الكل يزعم أنها ليلاه، أمشي على قدر الكساء وأكتفي وأقول حمدا واسعا رباه، وأعلم الأطفال أنه ليس من بعد القناعة ثروة أو جاه، وأغض من طرفي أنا كي لا أرى ما لا يحق لجائع رؤياه، ويزوغ قلبي ثم يرجع صاغرا كالنهر يعرف دائما مجراه، ويصدني المسؤول عن أبوابكم حتى أقبل وجهه وقفاه، وأسب من سب الحكومة أو رأى في الناس رأيا غير ما ترضاه، وأبيت مظلوما وحسبي أنني إن شاء ربي صابرا ألقاه. يا من فخامته يزيد فخامة في كل يوم جل من سواه، لكنني العبد الفقير تعبت من تعبي ومن قدر الذي أخشاه، وكرهت ألقاب السيادة كلها من قائد لمظفر لسواه، ولقد كتبت وصيتي من قبل أن أفضي إليك بحالتي أدناه. إني أريد اليوم أن أحيا كما يحيا بنو الإنسان لا الأشباه، حرية وكرامة، حرية وعدالة فكرامة، ثم النظام يسود من تلقاه. الكل يشبع راضيا من صحنه، والكل يحمد شاكرا مولاه، والكل يأوي في المساء لوكره كالطير يعرف دائما مأواه، والكل موعود بشمس بلاده من بعد ليل حالك يغشاه، وأريد معجزة لأعرف بعدها هذا الزعيم الفذ من ولاه، من قدر الأقدار في أوطاننا 60 عاما لا أراك الله. يا من فخامته يزيد فخامة ذا مطلبي فاحكم بما ستراه، وعي ما سرى بين السطور وتحتها، فالنار تسري في الحشا مسراه. هذا بيان من شقي شاعر متنطع أغواه ما أغواه، وتقبلوا قبل السلام وبعده مر الكلام لحكمة قلناه.